السلام عليكم ورحمة الله. إذا غنشوفوا تتمة درس قياس الأطوال والكتل للمستوى السادس ابتدائي من مرجع الجديد في الرياضيات، الطبعة الجديدة شتنبر 2020. إذا في الصفحة الآن حنايا في الصفحة 18 توقفنا عند التمرين 9. إذا الآن غنشوفوا التمرين 10. تمرين 10 يقول أنشئ قطعة AB حيث AB تساوي 7.6 سنتيمتر. إذا غنشئوا واحد قطعة AB. إذا ناخذ واحد قطعة AB بالمسطرة غنشئوها. القياس ديالها هو 7 ولا 7.6. إذا القياس هو هذا. إذا كناخذوا المسطرة هكا. إذا كنشئوا القطعة. إذا كنبداو من صفر حتى كنوصلوا ل 7.6. ها 7.5 هي هادي، 7.6 هي هادي. إذا هادي 7.6 سميتها A B. إذا القطعة ديالها 7.6 سنتيمتر، هذا هو الطول ديالها. دابا أنشئ نقطة إي منتصف إي. منتصف إي شنو كتعني؟ كتعني بأن هي النص ديال هاد القطعة A B، يعني منتصف يعني هي في النص. يعني غناخدو هاديك 7.6 ونقسموها على 2. 7.6 غنقسموها على 2 غتعطينا 3.8. إذا غنحسب هنا 3.8. إذا غنبدا من الصفر من أ ونشوف 3.8. ها هي جات غتجيني هنا. إذا هنا غنديرو إي. إذا هنا غتكون عندي 3.8 سنتيمتر، وهنا حتى هنا غتكون 3.8 سنتيمتر. المجموع ديالهم غيعطيني 7.6 لأن إي في المنتصف. دابا أنشئ نقطة، النقطة جي من إي بي. هاي جي غتكون هنا في هاد إي بي، حيث إي جي كتساوي 2.1. إي جي جي دابا ننشئو جي غتكون عندنا في إي بي، يعني الوسط هنا في بين إي و بي، بحيث إي جي غتكون تساوي 2.1. إذا غنبداو من عند إي، غنوضعو الصفر من عند إي ونشوفو فين هي 2.1. إذا 2.1 هي هادي. إذا هنا غتكون عندنا جي. إذا وهنا هاد الطول كيساوي القياس كيساوي 2.1 سنتيمتر. مزيان. دابا ثم استنتج أ جي. استنتج أ جي شحال كتساوي؟ ها أ جي فين هي هادي من أ حتى لجي. إذا أ جي شنو هي؟ راه هي أ إي، هي أ إي زائد هاي أ جي، راه هي أ إي زائد إي جي، تساوي أ إي شحال؟ 3.8 زائد إي جي شحال؟ 2.1. صافي وكنديرو أ جي تساوي ونجمعو هادو. إذا 1 زائد 8 هي 9.2 زائد 3 هي 5. إذا ونديرو هنا سنتيمتر وحنا لقينا أ جي. فهم؟ إذا الآن نمر إلى التمرين 11. قولنا أحدد قياسا تقريبيا لمساحة الشكل الملون باعتماد الوحدة جانبه. إذا لاحظوا معنا هنا غنديرو نفس الطريقة اللي درنا قبل. قلنا بأن هنا ميمكنش ليا نحدد المساحة ديال هذا. علاش؟ لأن هنا هذا الشكل هذا غير مستقيم. هذا اللي داير به مفيش مستقيم، يعني ميمكنش ليا نحدد هنا. الا بغيت نكمل ولا هنا شوف هذه ما يمكنش ليا نشوف شنو الجزء اللي يقدر يكملها، يعني ما كاينش التفكيك والترتيب هنا. شنو غندير؟ جزء تقريبي، يعني غندور به واحد الخط، يعني غندير واحد الخط يكون مقاد، هذاك الشيء غيكون تقريبي. اذا غنجي مثلا من هنا، ها شتي، ونمشي نكمل حتى لهنا، وغنهبط غنمشي حتى لهنا. نقدر نكمل ونهبط حتى لهنا. شو غير تقريبي، المهم خاصو يكون هذا الاصفر داخل. نجي حتى لهنا، ندور هنا دائما يكون نزيد، نقدر نزيد حتى هنا واخا يبقى هذا، نزيد هنا نزيد حتى لهنا، نطلع هنا، نجي حتى لهنا ونمشي ديريكت حتى لهنا، نقدر نكمل حتى لهنا، نجي حتى لهنا، هنا صافي. اذا انا هنا
اطاشو. اذا دابا شنو غنحسب؟ المساحه غنحسبها هي هاد المساحه اللي كاينه وسط هذا اللي صمت به القلم الرصاص. اذا غنبدا نحسب كل ربعه فيهم واحد. اذا هاد الربعه الاولين، ولا نقدر نحسبهم كاملين، نحسب المربعات كاملين ونقسمهم على ربعة. هي هذه الطريقة باش ما نخطاش، لأن هنا عندي كل واحد ديسيمتر فيه ربعة. إذا غنحسبهم هادو كاملين ونقسم على ربعة. إذا واحد، اثنان، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعود، عشرة، حداش، اثناش، ثلاثاش، ربعطاش، خمسطاش، ستاش، سبعطاش، ثمنطاش، تسعطاش، عشرين، واحد وعشرين، اثنين وعشرين، ثلاثة وعشرين، ربعة وعشرين، خمسة وعشرين، ستة وعشرين، سبعة وعشرين، ثمانية وعشرين، تسعود وعشرين، ثلاثين، واحد وثلاثين، اثنين وثلاثين، ثلاثة وثلاثين، ربعة وثلاثين، خمسة وثلاثين، ستة وثلاثين، سبعة وثلاثين، ثمانية وثلاثين، تسعود وثلاثين، ربعين، واحد وربعين، اثنين وربعين، ثلاثة وربعين، أربعة وربعين، خمسة وربعين، ستة وربعين، سبعة وربعين، ثمانية وربعين، تسعود وربعين، خمسين، واحد وخمسين، اثنين وخمسين، ثلاثة وخمسين، ربعة وخمسين، خمسة وخمسين، ستة وخمسين، سبعة وخمسين، ثمانية وخمسين، تسعود وخمسين، ستين، واحد وستين، اثنين وستين، ثلاثة وستين، ربعة وستين، خمسة وستين. إذا خرج لي شحال عندي من مربع؟ خمسة وستين. الآن غنقسموها على ربعة هاد المربعات، وغنعرفو شحال غتساوي لينا. إذا خمسة وستين على ربعة غتعطينا تقريبا هي ستاش. إذا غتعطينا ستاش، ستة عشر ديسيمتر مربع. إذا هاد الشكل هذا كيساوي تقريبا ستة عشر ديسيمتر مربع. إذا الآن نتوما باش غتحسبوا غتقدروا تلقاو أي عدد، ولكن خاصكم تلقاو تقريبا 16، قريبة ل 16. مفهوم؟ إذا الآن غنديرو نفس الطريقة اللي درنا، غنأطروه بخط. إذا تمرين 12. تمرين 12 قال لنا تنتج أرض زراعية مساحتها 5 هكتارات و84 آر و75 سنتيار، 28 قنطارا من القمح للهكتار الواحد. إذا واحد الأرض فلاحية شحال المساحة ديالها؟ مساحتها 5 هكتار و84 آر و28 سنتيار. إذا شحال كتنتج لينا؟ كتنتج لينا 28 قنطار. كتنتج 28 قنطار للقمح بالنسبة للهكتار الواحد. يعني كل هكتار كينتج لينا 28 قنطار. إذا السؤال شنو هو؟ احسب كمية القمح التي أنتجتها هذه الأرض. إذا غنعرفوا شحال الكمية ديال القمح اللي نتجات هاد الأرض. إذا حنا شنو عارفين بأن هاد الأرض شنو كتنتج لينا 28 قنطار لكل هكتار. 28 قنطار لكل هكتار. كل هكتار واحد فيه 28 قنطار كتنتج. احنا غنشوفوا شحال المساحه، شحال فيها من هكتار. ها هي المساحه. اذا المساحه هي هذه. اذا حنا غنصاوبوها بالهكتار. اذا غنحولوها لهكتار. اذا هاد المساحه غنحولوها لهكتار، غنشوفوا شحال كتساوي لينا. غنديرو تساوي هنا. اذا غنشوفوا شحال كتساوي. اذا غناخذوا جدول وغنديرو. ها هي شنو عندنا. ها هي تقدروا تحطوها هنا. إذا عندنا 5 هكتار. فين هو الهكتار؟ ها هو 5. وعندنا 84 آر. 84 آر. وعندنا 28 سنتي آر. 8 في السنتي آر. إذا شحال عطاتنا من هكتار؟ إذا شحال غتعطينا من هكتار؟ إذا غندير الفاصلة في الهكتار. إذا غتعطينا هذا هو الهكتار. إذا 5 غتعطينا 5,8475. إذا هذا هو الهكتار. شحال فيه من هكتار؟ قلنا كنديرو أما هاد الطريقة ولا الطريقة الأخرى شنو هي؟ كنوضعو 5 في الهكتار وكنحولو محولة الهكتار. 84 غنوضعوها تحتها ونحولوها لهكتار وكنجمعو في الآخر. إذا هادي غير إذا كانت ناقص اللي منديروهاش نديروش هادي. إذا هي هادي عطاتنا 5. إذا عطاتنا هادي عطاتنا 5,8428 هكتار. إذا حنا لقينا الأرض بالهكتار وعارفين بأن كل هكتار كينتج لينا 28 قنطار. إذا غنديرو 5,8428
8428 في عدد القنطار. إذا 28 تساوي غناخدو يعني الورقة وننجزو العملية. إذا 5,8428 نضربها في 28. نضربها في 28. إذا عفوا هنا راه خطأت. هنا راه عندنا تنتج الأرض الزراعية 5 هكتار و84 آر و5. هذه راه 75 سنتيار. إذا فاش غنديرو التحويل غتعطينا هنا 75. إذا هنا خطأ 75. إذا نتمنى تكونوا رديتو البال لهذا الخطأ. إذا هنا 75. إذا هنا عندنا كل 28 هكتار كتنتج في كل 28 قنطار كتنتج في هكتار واحد. غنشوفوا هاد 5,8475 هكتار شحال فيها من قنطار. إذا غنضربوها في 28. إذا 5000 كنجزو العملية 5875 نضربها في 28 كتعطينا 163.73. 163.73 قنطار. إذا غنقولوا كمية القمح التي أنتجتها هذه الأرض هي 163.73 قنطار. والعملية هي هذه. أول حاجة كنحولو الهكتار ومن بعد كنديرو عملية الضرب. كاين فيها جوج عمليات. إذا الآن نمر إلى التمرين 13. التمرين 13 يقول أقدر القياس المناسب. عندنا مجموعة من القياسات غنشوفوا كل حاجه شنو هو القياس المناسب لها. مثلا مساحه حجره الدرس، المساحه ديال حجره الدرس، اذا شحال القياس المناسب ديالها اللي يقدر يكون مناسب؟ واش 7 متر مربع ولا 40 متر مربع ولا 400 متر مربع؟ اذا القياس المناسب هو 40 متر مربع. يعني شنو هو المساحه؟ المساحه راه كنضربوا الطول في العرض. اذا هنا صفحه كتاب رياضيات، مثلا هاد الصفحه اللي حنا خدامين فيها شحال غتكون المساحه ديالها؟ يعني شنو كنديرو؟ كنضربوا هاد العرض في الطول. اذا شحال غنقدروا نلقاو؟ كنختاروا نشوفوا شي وحده. دائما كنحيدوا كنشوفوا هادو كنحيدوا هذيك اللي ميمكنش تكون كنحيدوها. هذا لان هنا غتكون مثلا هنا مثلا ها هي نحسبوها هنا شحال مثلا. هنا غتكون مثلا هي 20. غير من هنا لهنا راه 20. عاد من هنا لهنا غتكون مثلا 26 25. اذا غتكون عندنا هي هذه. الا درنا الضرب بيناتهم تعطينا تقريبا هي هذه. اذا الان مساحه المغرب واش هي 7000 ولا 710,000 ولا 71,000؟ اذا هنا غتحققوا من المساحه هي هذه. هي 710,850. هذه يمكن لكم تبحثوا عليها إذا تكون عندكم كمعلومة. إذا هذه هي الصفحة، هذا هو الإنجاز ديال الصفحة 18 الجزء الثاني. إذا غنشوفوا باقي لنا الصفحة 19. شكرا وبالتوفيق للجميع.